غنشوفو واحد l'exercice ديال الجراف 7. دونك عندي هنايا في التمرين une chaîne de remplissage de bidons d'huile comprenant deux postes de travail, poste de remplissage et poste de bouchage. دونك في هاد لاشين هادي عندي جوج ديال لي بوست اللي غنشوفو من بعد انهم تيخدمو en même temps. دونك واحد لو بوست المهمة ديالو هو انه يعمر دوك البيدويات ديال الزيت، يعمرهم بالزيت. والبوست الثاني المهمة ديالو هو لي بوشون، يعني يسد هادوك البيدويات ديال الزيت يسدهم. إذا شنو عندنا هنا؟ La dépose et le retrait des bidons sur le tapis ne sont pas gérés par l'automatisme qui gère la chaîne de remplissage. يعني هاد العملية ديال حط البيدويات ولا هزهم ما غاديش ندخلوها في الجراف سيت ديالنا، لان ماشي هذا هو يعني لوطوماتيزم اللي كندرسو حنايا. شنو كندرسو حنا؟ ها هو الفونكسيونمون ديالو. Le fonctionnement est le suivant. Donc, l'appui sur le bouton poussoir départ cycle déclenche le cycle. Donc, ملي كتورك على départ cycle كيبدا le cycle. باش كيبدا هاي l'action الأولى اللي كيدير هي le tapis avance d'un pas. Donc, le tapis roulant كيزيد بحال قلتي بخطوة واحدة. باش البيدو اللي كان في لو بوست ديال التعمار كيدوز لو بوست اللي موراه ديال اللي غيسدو، والبيدو اللي خاوي اللي يجي عاوتاني من اللور كيدوز للبوست ديال التعمار وهي غادا با با، يعني بيدو مورا بيدو. نشوفو هنايا في هاد الطابلو هذا اللي عاطين فيه لي زاكسيون و لي كابتور اللي عندي. دونك لاكسيون ديال لا روتاسيون ديال لو تابي غنوزو ليها بالتابي، وباش غادي نعرف هداك لو تابي دار هداك لو با ولا هنايا يعني ان كار دو تور، يعني باش يدوز ليا من بيدو لبيدو، كنعرفها بواحد لو كابتور اللي رمزنا ليه با. Les postes de remplissage et de bouchage travaillent simultanément. Donc simultanément كتعني في نفس الوقت. يعني في الجراف سيت ديالي غادي ندير جوج ديال الحاجات في نفس الوقت. حنا غادي نشوفو كيفاش غنديرو ليهم. رومبليساج بالنسبة لو بوست رومبليساج هادو باش بهم تيمشيو في نفس الوقت، الرومبليساج و البوشاج. الرومبليساج شنو كيدير؟ descente du vérin B, ou l'action descente du vérin B, ouverture de la vanne pendant 3 secondes, puis fermeture de la vanne et rentrée du vérin B. Donc كيهبط ليا الفيران ياك، كيحل لافان لمدة 3 ديال الثواني باش كيعمر البيدو بالزيت، تتسالى 3 ثواني كيسد لافان، وموراها مباشرة تيطلع هداك لو فيران بي. يعني ابخي 3 سكوند منها كيتسد لافان، ما كتبقاش تكب الزيت، ولو فيران كيرجع لبلاصتو. هنايا عندي واحد لو طابلو فيه لي زاكسيون وفيه لي كابتور اللي عندي كلشي مخلطينهم. دونك بالنسبه لتحت نشوفو لتحت بالنسبه لو بوست دو رومبليساج شنو عندي؟ لي زاكسيون عندي ديسوندر رمزو لها دي او اس بي، يعني لا ديسوند. مونتي ما كايناش مونتي. Donc le relâchement de B provoque la remontée. Donc هذا un vérin un simple effet اللي une fois كتطفي هذيك لاكسيون كيرجع لبلاصتو، يعني بفعل هذاك الرسور اللي كاين فيه تمايا. وعندي واحد جوج لي كابتور دو بوزيسيون، بي ان تيقول لي راه الفيران خارج يعني راه هبط لتحت، و بي زيرو تيقول لي راه الفيران راه كاين في بلاصتو الفوق. دونك هادو دي كابتور. وعندي بيان سور لاكسيون ديال اوفرتور ديال لافان. بالنسبه دابا لو بوست دو بوشاج اشنو فيه؟ En position haute, un bouchon se place par gravité dans la tête de vissage. Par gravité يعني بالجاذبية كيطيح لو بوشون بوحدو، ماشي حنا اللي هادي ماشي اكسيون ديال لو سيستيم. دونك لاكسيون هي هادي descente du vérin A avec rotation de la tête de vissage pendant 10 secondes, puis remontée du vérin sans rotation de la tête de vissage. إلا جينا للطابلو اللي عندي هنايا بالنسبة لو بوست دو بوشاج، لي زاكسيون اللي فيه شكون هما؟ لي زاكسيون مع لي كابتور راه كلشي مخلطينهم في الطابلو. دونك لاكسيون اللي قلنا ديسوندر رمزو ليها بدي او اس ا، و رومونتي ام او ان ا. هادو ان فيران ا دوبل افي، فيه لا مونتي وفيه لا ديسونت. عندو تا هو دو كابتور، ا زيرو تيقول لي راه كاين في لا بوزيسيون اوت، و ا واحد تيقول لي راه نزل لا بوزيسيون باس. وعندي لاكسيون ديال روتاسيون دو لا تيت دو فيساج هي ديك فيس. دونك هنايا غادي ينزل، دونك يدير لا ديسونت،
و لا روتاسيون لمدة 10 ديال لي سكوند. دونك هنايا النهاية ديال هاد الجوج دونك هو غينزل، راه خصو ينزل حتى لتحت وخصو يكمل هاديك 10 ديال سكوند. راه دو كونديسيون عندي هنايا. دونك الفيغان خصو ينزل، يعني خصو ينزل لا بوزيسيون باس اللي نعرفوها بA1 و اون ميم طون خصو يستمر في الدوران، يعني هاداك لا تيت دو فيساج لمدة 10 ثواني. دونك هاد لي دو كونديسيون غادي نستعملوهم بجوج. من بعد اون فوا كيتسالى 10 ثواني وكيهبط لتحت بجوج لي كونديسيون كيما قلنا، كيرجع لبلاصتو، ولكن تيدير غير لا مونطي ما كيبقاش يدير لا روتاسيون. نبداو نخدمو الكراف سيت ديالنا. دونك كنبداو بأون ايتاب انيسيال كنرمزو لها بمربع مدوبل. دونك هنايا شنو هما الشروط باش نبدا؟ الشروط البدئيه باش يبدا لو سيكل، قلنا خص ديبار سيكل. دونك ديبار سيكل غنديرو وغنزيد عليه جوج ديال الشروط اخرين. دونك هما ما تذكروش هكا بشكل يعني مباشر يعني في الكايد شارج، ولكن كنستنتجهم يعني من خلال القرايه اللي كنقرا. هو بالنسبه لي فيغان بجوج، دونك لي فيغان بجوج ميمكنليش نبدا بهم في لا بوزيسيون باس لان اصلا كيجيو هادوك الفيديوهات غادي يضربوا فيهم. دونك لي فيغان بجوج خصهم يكونوا في لا بوزيسيون اوت. دونك هنا داكشي زدت ديبار سيكل اي الفيغان الاول في لا بوزيسيون اوت كنعرفوه ب A0 والفيغان الثاني في لا بوزيسيون اوت كنعرفوه ب B0. يتحققوا هاد الثلاث شروط كندوز ليطاب الاولى. اش كندير في هاد ليطاب الاولى؟ تيدور هداك لو تابي غولون. واش يستمر يدور للابد؟ شنو اللي غادي يحبس هاد لاكسيون هادي؟ هو انه يدير ان با. عندي دوك لو كابتور اللي رمزنا ليه با، دونك كيف ما كاين في الطابلو اللي شفنا. اون فوا كيقيس هاد لو كابتور صافي كيحبس لو طابي. وهنايا فين قلنا تيبداو يخدموا لي دو بوست سيمولتانيمون، دونك اون ميم طون لو بوست دو بوشاج اي لو بوست دو رومبليساج. داكشي علاش غندير هنايا اون ديفيرجونس اون اي. دونك اون اي كنرمز ليها الكراف سيت كيتفرع، ولكن كنديرها بجوج ديال الخطوط هكا متوازيه. هذه كتعني انه غادي يمشيو بجوج بهم في نفس الوقت. لي زيتاب اللي غيجيو من بعد واحد من بعد هذاك الخط اللي هو مدوبل كيمشيو في نفس الوقت. لو بوست دو رومبليساج يدير الخدمه ديالو وفي نفس الوقت لو بوست دو بوشاج كيدير الخدمه ديالو. اذا شنو غيدير لو بوست دو رومبليساج؟ دونك لو بوست دو رومبليساج قلنا ديسونت دو فيغان بي، بينما لو بوست دو بوشاج كاينه لا ديسونت ديال لو فيغان ا وفي نفس الوقت لا روتاسيون دو لا فيس. بالنسبه لو بوست دو رومبليساج كيستمر داك لو فيغان انه ينزل حتى كيضرب في لا فان كورس ولا في لو كابتور اللي تيقول لي راه وصلتي للحد اللي هو بي 1. بينما بالنسبه لو بوست دو بوشاج هنا قلنا راه عندي دو كونديسيون. عندي لا ديسونت، دونك لو فيغان خصو يهبط باش نعرفو هبط كنعرفو بالكابتور A1، وفي نفس الوقت قالك هادشي هذا كيستمر 10 ديال الثواني. دونك هو تيهبط ولات لاطيط اللي كتدور البوشون باش كتسدو كدور لمده 10 ثواني. ما عرفناش شنو اللي غادي يسبق، واش هو غادي يوصل لتحت ومازال ما سالاتش 10 ثواني، يعني يوصل A1 مازال ما سالاتش 10 ثواني، اولا غتسالي 10 ثواني وهو مازال ما وصلش لتحت ديالو، يعني لو فيغان لهذا كنديرهم بجوج بيناتهم. العلاقه بيناتهم هي اي هما ما حددوش في الكايد شارج، ولكن كنستخدم بلي دو كونديسيون. هادشي اللي كاين في لو كايد شارج. من بعد هادشي هذا اشنو كيوقع في لو بوست دو رومبليساج؟ قلنا كنحلو ديك لافان كنحلوها لمده 3 ديال الثواني، ولكن غتلاحظوا انني بروغراميت معها لاكسيون ديال ديسوندغ عاوتاني درتها مره اخرى. علاش؟ حيت اون فوا غادي نحيد هذيك لاكسيون الفيغان غادي يرجع بوحدو لبلاصتو، لانه مونوستابل فيه داك الروسور كيردو لبلاصتو، ما عندوش هو لاكسيون ديال مونتي، عنده غير ديسوندغ. اون فوا كطفي ديسوندغ الروسور تيردو. لهذا كيخصني طالما انا بغيت لو فيغان ديالي يبقى في التحت كيخصني نبقى بحال قلتي داير لو مانتيان ديال هذيك لاكسيون ديال ديسوندغ دائما مبروغراميها. وبالنسبه لو بوست دو بوشاج دونك هنايا لو فيغان ا كيدير لا مونتي كيطلع حتى تيرجع لا بوزيسيون الاصليه ديالو اللي هي A0. هنايا تيكون سالا لو بوست دو بوشاج الخدمه ديالو، يعني لو سيكل ديال بالنسبه للبوشاج راه تسالا هنايا. وبالنسبه لو رومبليساج كيزيد واحد ليطاب اش كيدير فيها تيدير فيها لا مونتي، ولكن انا بالنسبه ليا مونتي راه ما غادي ما غنكتب حتى حاجه،
هي غادي نلغي هذيك لاكسيون ديال ديسوندر، ما غاديش نبروغراميها، هو غادي يرجع بوحدو لبلاصتو، وغنبقى في هاد ليطاب 6 ما كندير والو بين قوسين، ولكن راه كندير لان الرسور تيردو لبلاصتو حتى كيضرب في بي زيرو، يعني راه رجع لا بوزيسيون انيسيال. صافي هنايا انتهى لو سيكل، وكيمكن ليا نعاود عاوتاني مرة أخرى بأنني نورك على لو ديبار سيكل، يجيو دوطخ بيدون إتسيتيرا.